السلام عليكم، عيدا immobilier عبد الواحد. هادي واحد الفيلا 4 façades sur un terrain de 500 متر، 500 متر، بنية 4 façades. غنبداو بواحد الطريقة جديدة، غنبداو من الفوق. هذا la terrasse ديالها، هذا la terrasse، terrasse هو هذا، terrasse libre ياك. الا دخلنا غادي نلقاو واحد البلاكار هنا صغيور فيه الحوايج، ثم غادي نهبطو مع الدروج. نتمنى هاد الطريقة تعجبكم في العرض. حنا غاديين هنا، هادي la première étage، غادي نلقاو فيها 5 chambres، 4 chambres à coucher وكاين واحد البيرو. هادو الدروج اللي غادي يهبطونا حتى لتحت، وهادو هنا وين كنا هبطنا. واخا نبداو ب parental. parental هو هذا، parental هو هذا. هذا الكوبس ديالو، ال plafond ديال الارض. دخلنا شوية غادي نزيدو هنا، غادي نلقاو salle de bain، نلقاو هنا douche، salle de bain complet، voilà. وهنا الا زدنا غنلقاو dressing فيه بلاصة ديال الصبابط، فيه بلاصة ديال الحوايج الى غير ذلك. هذا ال parental. نزيدو هنا شوية غادي نلقاو هادي la deuxième chambre ديالها، هو هذا ال plafond، ال placard ديالها. الا خرجنا غادي نلقاو troisième chambre اللي هي هادي. هادي la quatrième chambre. هنا واحد la chambre بال salle de bain ديالها، salle de bain ديالها هي هادي. Bon، هادي la cinquième chambre. هنا المراح، مراح salle de bain. هنا غادي ننزلو لتحت. La WC، la WC فيها واحد الصالون، وهذا مازال خاصو شي حاجة هنا فوق plafond. غادي نصور غير الحيط ديالو، الأرضية راه الخام ياك. Bon، هنا كاين واحد séjour، séjour، oui، واحد séjour آخر الشكل هذا. هنا كاين التلفازة. نهودو la sous-sol، نهودو la sous، la sous-sol هي هادي، la sous-sol هي هادي، sous-sol هي هادي. هاد الشكل فريشات، دي واحد la chambre. Bon، هي هادي ال chambre. هنا placard، puis la cuisine، puis la cuisine، puis la cuisine هاد الشكل هذا. ثلاجة أمورات الكليسة هادي هنايا. من بعد خرجو la cour، هنا كاينة petite salle de jeux هي هادي، فيلا vraiment زوينة. هنا كاين واحد débarras، واحد chambre débarras فيها شي حويجات. وهذا هاد كاين كراج هادي هنايا. بحال قلتي واحد البلاصة يلعبوا الوليدات، وهذا تيراس ولا jardin فيها بلاصة ديال jouer les enfants. الا طلعنا غادي نلقاو هنا une piscine هي هادي، piscine هي هادي. هاد الكليسة هنا دروج من جينا الشكل هذا. نمشيو مع jardin. كيف ما قلت في الاول، هادي فيلا 4 façades، مدينة جديدة كاليفورنيا. صورناها بواحد الطريقة سريعة، اسمحوا لينا على هذا. الا كان التصوير شوية ماشي مزيان 100%، ولكن باش نقربوا لكم الصورة نشهيوكم. اللي عجباتو مرحبا يجي يكتشفها معنا. اللي بغى يشري في كاليفورنيا، الثمن ديالها مناسب جدا. تواصلوا معنا في الخاص ويكون الخير، مرحبا.